مساء الخير. أهلا كمال. أمير هون؟ ظهر يسهر مع أصحابه. ليش، في شي؟ عايزه بشغلة كرمال الشغل. هلا بس يرجع احكي معه. ما رح كون هون. ليش، رجع ظاهر؟ في ناس بدي اشوفهم، في بيني وبينهم شغل. شو هو هالشغل اللي بدك تحكيه الساعة 11:30 بالليل؟ أنا طالع غير تيابي. سلمى.